نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. والله أنت أستاذ كبير والله. هذا الشمس والقمر، شمس القرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن
الرحمن الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش استوى بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر عظمت قرآن الشیخ عبد الرحمن الخولی الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى
فلما أتاها نودي يا موسى نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. والله أنت أستاذ كبير والله. أنت الشمس والقمر، شمس القرى. بارك الله في شبابك. ما شاء الله ما شاء الله نورت قلوبنا. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى فاستمع لما يوحى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله الصلاة لذكري. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. نعرة تكبير نعرة تكبير. الشيخ عبد الرحمن الخولي. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي قال هي عصاي قال ألقها
تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضم يدك إلى جناحك صدقي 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 ما شاء الله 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 احسنت واجملت ونورت واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى نعرة التكبير شيخ عبد الرحمن الخولي الله أكبر أمين ما شاء الله ما شاء الله ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا
الله يفتح عليك يا أستاذ. الشيخ عبد الرحمن الخولي، الشيخ عبد الرحمن الخولي، पाक मिस्र दोस्ती, पाक मिस्र दोस्ती। إن شاء الله. ورفعنا لك ذكرك ورفعنا